اعملوا زي من فترة كده كان عندي دعاء نفسي ان ربنا يستجيب لي، وحلم حياتي ان الدعاء ده يتحقق. قعدت سنين ادعي بالدعاء ده، كل شوية ادعي بيه سنين والدعاء ما اتحققش. ما زعلتش ولا كان عندي سوء تربية مع الله وقلت يا رب ليه الدعاء ما اتحققش وايه الغلط والدعاء ما اتحققش. لا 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 لا، ما زعلتش. رحت ادور على حاجة تخلي الدعاء ده يتحقق او تسرع في تحقيقه. فانا اعمل ايه؟ انا ربنا عطيني منهج، انا ربنا خلقني في الدنيا دي وعطيني كتالوج امشي عليه، منهج امشي عليه. منهجي هو القرآن. فرحت ابحث في القرآن عن ايه اللي يخلي الدعاء بتاعي ده يتم الاستجابة ليه. دخلت على سورة نوح، لقيت آية جميلة قوي. بسم الله الرحمن الرحيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. يا سلام يا رب، الله عليك يا رب. يعني أنا لو عملت كل ده يا ربي استغفار بس هيجيب لي كل ده، هيحصل لي كل اللي أنا قلت عليه ده. وكمان ايه، جيت على الحته الاخيره من الايه ويجعل لكم جنات. طبعا احنا فاكرين الجنات دي هتبقى جنه في الاخره، لا، جنه في الدنيا كمان. ربنا كريم وقادر على كل شيء. جنه الدنيا، جنه الدنيا، جنه الدنيا. انتوا فاهمين يعني ايه جنه الدنيا؟ يعني انا الاخره خلاص ان شاء الله جنات، لكن الدنيا تحقيق لكل المستحيلات، كل اللي نتمناه. قلت خلاص يا بنت، يلا عليكي وعلى الاستغفار عشان يحقق لك. وكان الدعاء اللي انا عايزاه كان من ضمنهم حاجه من الحاجات دي، يعني الحاجه اللي ذكرت في الايه في سوره نوح. فقلت خلاص عليكي وعلى الاستغفار، بس ما اشترطتش على ربنا. ما قلتش يا رب اصل انا لو استغفرتك 700 مره و4000 مره هتحقق لي الدعاء. ولا قلت مثلا ايه ندر عليا لو استغفر 20 30 الف مره ربنا هيحقق لي بعدها الدعاء. لا، انا دخلت هستغفر ربنا، هو استغفار. فانا فاكره اليوم ده بالظبط. انا كنت لوحدي في البيت ودخلت المطبخ وقلت هقول انا عايزه حاجه وانا بستغفر ربنا، ما بقاش قاعده كده، بس انا حاجه انشغل بيها واستغفر ربنا. فمع يعني مع الاستغفار يكون بعمل حاجه. فدخلت المطبخ، كان عندي شويه مواعين، ما دريت اللي انا وانا بستغفر بكل طرق الاستغفار. استغفر الله العظيم يا رب، استغفر الله العظيم واتوب اليه، استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله. حاسه ان انا عندي طاقه استغفار رهيبه. وغسلت المواعين ومش لاقي حاجه اعملها، طلعت الحاجات النظيفه من المطبخ بقيت اغسلها تاني. انا مش فاهمه بعمل ايه، بس انا عندي طاقه استغفار وبقيت استغفر ربنا بكل صيغ الاستغفار. ومش عارفه قضيت وقت قد ايه انا لوحدي عمال استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم واتوب اليه، استغفر الله العظيم يا رب. لان كان يوميها جايلي نتيجه تحليل. النتيجه دي بناء عليه ان هو لو حصل في النتيجه ديت حاجه كويسه، هو ده الدعاء اللي بقالي سنين بدعي بيه. ما دريت بقى بالوقت ولا حاجه وانا عماله استغفر الله العظيم يا رب، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، استغفر الله العظيم واتوب اليك، استغفر الله العظيم. ولقيت التليفون بيرن، وانا عارفه ان التليفون ده هيقولوا لي فيه نتيجه التحليل، عارفه متاكده. لقيتني جريت وانا بقى استغفر الله العظيم يا رب، استغفر الله العظيم يا رب. ما بقولش الو، انا رفعت السماعه، رفعت السماعه بس. ولقيت ساعتها حد بيقول لي مبروك مبروك. ما حسيتش بنفسي الا انا خريت سجد على الارض وانا بقول استغفر الله العظيم يا رب. من يومها وعايزه اقول لكم طبعا حياتي اتغيرت بعد سماع كلمه مبروك على النتيجه بتاعت التحليل ده. حياتي اتغيرت، بقالي سنين حياتي اتغيرت للاحسن بسبب الاستغفار. وعايزه اقول لكم ده كان مش الاستغفار بس، ده كان يقيني في الله ان انا لما اقوم بالاستغفار ده بالطريقه الحلوه اللي انا قلتها دي
ان اللي انا دعيت بيها يتحقق. بعديها بقى عايزه اقول لكم مش الدعاء اتحقق بس ونتائجه كانت حلوه، عايزه اقول لكم ان بعديها انا لازمت يعني الاستغفار على طول. كان من الذكر احب الذكر لقلبي، وكنت بقوله طول الليل والنهار، وكنت بقوله في اي مكان انا موجوده، لساني كان راتب على طول بذكر الاستغفار. عايزه اقول لكم انا حسيت ان هو محى ذنوبي. حسيت بعد كده ان ربنا رزقني بالمال، ونعم بالله ما شاء الله ولا قوة الا بالله من حيث لا احتسب. حسيت بعدها ان الهم والحزن اللي كنت انا موجود فيا من زمان اتشال. كان في ضيقة كده في صدري، كده حاجة ضيقة كده اتمحت خلاص. الاحساس اللي انا دقته بعد كل ده احساس بقى، اهم احساس حسيت، اهم احساس حسيته بيه هو دقت حلاوة القرب من الله بالاستغفار. استغفار بس دقت حلاوة القرب من الله. انا غادة اتمنى لكم السعادة. هسيبكم في رعاية الله وامنه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.